لبنان بلد ساحر بيوقع على الساحل الشرقي للبحر الأبيض المتوسط، وبيقدم مجموعة مدهشة من الجاذبيات مثل الميزة والأكل الرائع والسكي والسباحة بنفس النهار. بيتميز هذا البلد بحياته الليلية المفعمة بالنشاط وتراثه الثقافي الغني وعبقرية نظامه المالي المعروف كمان بمخطط بونزي، ونظامه السياسي الفاشل وقدرته الغريبة على تحويل انهيار شامل ووحشي إلى فن بيشبه نمط حياة. بس قبل ما نناقش هالفن ونمط هالحياة، شو يعني انهيار شامل؟ شو صاير اليوم بلبنان؟ وشو هو الشيء اللي انهار بالضبط؟ سؤال عظيم برنار، بس بركي بنحاول نجاوب عليه يعني بشوية خفة وحس فكاهة لأنه العالم طلع خلق من هالموضوع. إيه، وأنا طلع خلقي كمان، شو أنا مش عالم نديم. إيه بس أنت عايش بألمانيا. وبرضه جيت خصوصي كرمال هالبروجي. متربحني جميلة. ليك كتير حلو الفورما على فكرة، كتير جديد. عن جد إنه اثنين عم بيذيعوا أخبار وينشروا معلومات من خلال السخرية، ما حدا عملها قبل امم بولا بلد امم بولا لغة. اوكي. منحدد بهالحلقة الجوانب المختلفة للانهيار بلبنان كخطوة أولى لنفهم نحن وين بالضبط، قبل ما نسأل بالحلقات الجاية كيف وشو ومين وصلنا لهون. خلصت الحرب الأهلية اللبنانية بال 1990، بس استوعبوا الأطراف المتنازعة إنه ما بقى في كتير بلدان إلا جريدة تسلحهم أو تمولهم. بالمقابل تلقى لبنان مساعدات وقروض لإعادة الأعمار بمليارات الدولارات، فقرر مصرف لبنان سنة 1997 اعتماد سياسة ربط الليرة اللبنانية بالدولار الأمريكي، وثبت مصرف لبنان الدولار على 1005 بموافقة من الحكومة ومجلس النواب ليواجهوا التضخم المفرط ويزيدوا ثقة المستثمرين. وهيدا كإجراء مؤقت بالأول، لكن رجعت عجلة الاقتصاد للدوران بكامل طاقتها، وهيك قدروا اللبنانيين يستخدموا العملتين بحياتهم اليومية. هذا الإجراء المؤقت رح له أبو 20 سنة، يعني بمعنى آخر ركب مصرف لبنان دولاب سبير وساق عليه شي 20 سنة وما ترك جورة ما نزل فيها، وبعد كل جورة طمن الناس أنه الدولاب بألف خير، وبطبيعة الحال كان الناس آخر همها طالما السيارة بعدها عم تتحرك. بلا ما ننسى إنه الحكومة والبرلمان ما اعترضوا على هالشي كل هالسنين. مع مرور الوقت بين أنه خطط التعافي الاقتصادي اللي حطتها السلطات اللبنانية بعد الحرب اعتمدت بشكل كبير على قطاعي البناء والسياحة ليحققوا أرباح سريعة، بحين أنه استراتيجيات طويلة الأمد المبنية على تعزيز الزراعة والصناعة والكهرباء والمي والخدمات العامة ما عطوها الأهمية اللازمة، كونها بتجيب وجعة راس وبدها تخطيط وهيك. يعني مثل كأنه رفيقك كسر إجره قدامك قمت جبت له بالونجا تولسون بدل ما تاخده على الإرجانس يشوف حكيم متخصص. سنة 2007 فشلت خطة التعافي بسبب الفساد والشلل السياسي ومسلسل الاغتيالات وكمان حرب تموز مع إسرائيل. من وقتها بيعتمد لبنان على مصادر مختلفة ليفت له عملات أجنبية اللي كانت ضرورية للحفاظ على استقرار الليرة، وأبرز المصادر هي التحويلات المالية من عملة كوكو بأستراليا يلي مثل حكايتها، وتحويلات عملة كوكو ساهمت تخلي الاقتصاد واقف على إجريه لل 2019. وبطبيعة الحال الوضع السياسي والأمني بالبلد على مر السنين ما حمس المستثمرين الأجانب يضبوا مصرياتهم عنا، يعني قل الدولار بالاحتياطي، فتدين مصرف لبنان دولار بفوائد عالية من البنوك تيحافظ على الاحتياطي تبعه، والبنوك تتلبي مصرف لبنان صارت تغري الناس يحطوا دولاراتهم عندها مقابل فوائد عالية. أنا بذكر دقولي كذا مرة من البنك تحول مصريات على اللبناني، يعني صاروا مثل اللي ببيعوا رزنامات بالآخر. أنا مرة موظف بنك فات علي أنا وتحت الدوش تيسألني نفس الشيء، قلت له بليز بتفل؟
من وين لما نشوف انت وظاهر. المهم هيدي الاستراتيجية ما ضاينت. بال 2016 بلشوا يبينوا ثغرات النظام المالي. بال 2019 بجت أزمة السيولة بالعلن، يعني it did not get well soon. طبعا لا مجلس النواب ولا الحكومة تصرفوا ليعالجوا الوضع. اما البنوك فرضت قيود على حسابات الدولار، بمعنى انه بطريقة غير قانونية منعوا الناس انه يسحبوا مصرياتهم من حساباتهم، شيء اللي ادى الى هلع جماعي طبعا. والهلع بدوره ساهم بولادة سوق سوداء وبسعر صرف موازي وحده الله بيعرف على اي اساس بيطلع وبينزل. كيف كنت تقضي وقتك بالطابور على البنك برنار؟ انا تعلمت الماني. سمعنا. Wirklich. Und jetzt kann ich sehr gut Deutsch sprechen und lesen und schreiben und hören. Wirklich. Ich schwöre. على كل حال جربوا السياسية يطمنوا الناس إنه مصرياتهم آمنة ورح ترجع لهم، وإنه الليرة بألف خير. حاصل فقدت الليرة 90% من قيمتها مقابل الدولار، وطلع الضرب بالمودعين. دخلك قد ايه كان معك بالبنك؟ أنا 30,000. وقد ايه سحبتهم؟ 4,000. Action. بظرف 4 سنين ارتفع معدل التضخم لل 270%، وأسعار المواد الغذائية حلقت. بتعرفي أنا كنت أبعت أكياس بن مدعومة من وزارة الاقتصاد اللبناني لأهلي. من وين تبعتهم؟ من برلين. من برلين؟ إيه، وابعتهم على لبنان. مش معقول لبنان شو حاربوه. بنهاية 2019 تحول لبنان بسرعة من بلد متوسط الدخل لبلد بيعاني 3/4 سكانه من الفقر، وارتفع معدل البطالة من 11.4% بال 2019 ل 29.6% بال 2022. أساساً بيعاني لبنان من عدم المساواة الاقتصادية، وبيفتقر لمؤسسات عامة فاعلة للضمان الاجتماعي وغير خدمات، خاصة بظل نظامه الضريبي اللي بفقر الفقير وبيغني الغني. لحظة، كيف يعني؟ يعني الضرائب تنازلية وبتستهدف الأفراد بدل ما تكون ضرائب قايمة على الثروة، وطبعاً أصحاب الثروة إذا عندهم هواية هن إنه يتهربوا من الضريبة. أنا أصلاً بحب ركز على الثروة الداخلية بكل شخص. أوكي، قدم على مثلي بان برنار. بعد ما زار لبنان بآخر 2021، قال مقرر الأمم المتحدة الخاص المعني بالفقر وحقوق الإنسان أوليفيه دو شوتر أنه لبنان مثالاً صارخاً على بلد صنع للأثرياء. بفتكر قالها من كافيه ماتيك وظاهر على المطار هيدا. بطل فيه كافيه ماتيك برنار. المهم بظل هالظروف، بما انه الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي مفلس وانجا قايم بحاله، بتعتمد معظم العيال على المحسوبيه السياسيه من الجهات والشبكات الطائفيه مقابل الولاء طبعا، او التحويلات الماليه من عمته لبرنار باستراليا واللي مثل حكايتها، ليقدروا يتحملوا التكاليف المرتفعه لاقساط التعليم الخاص وتكاليف الرعايه الصحيه والغذاء والوقود للطاقه والتدفئه الخ. يعني ما حدا قادر يقول لعمته انه ما بتنطق. يعني فينا نقول أن وجود الفقر بلبنان هو ضرورة لبعض الجهات الطائفية والسياسية لتضل الناس عايزتهم بغياب الدولة ومؤسساتها. فيك تقول لي بدك يا برنار مني امك. بحسب البنك الدولي بلغ معدل تضخم أسعار المواد الغذائية بلبنان بال 2023 350% تقريبا، وهو ثاني أسوأ معدل بالعالم بعد فنزويلا. يعني إذا بنحط عقلنا براسنا فينا ننتزع على المرتبة الأولى بال 2024. بما انه مثل ما سبق وقلنا اسعار المأكولات حلقت وقيمة المعاشات صارت مهزلة مع انهيار الليرة، حاليا ثلث سكان لبنان متكلين على مساعدات غذائية من برنامج الأغذية العالمي ليأمنوا أكلهم لآخر الشهر. من جهتها وثقت المنظمات الإنسانية ارتفاع بعمالة الأطفال وانقطاعهم عن الدراسة، بما أنه أهلهم اضطروا يبعتوهم يشتغلوا ليطلعوا مصاري ويساهموا بتأمين لقمة العيش. ويجوز الذكر انه لقمة العيش كمان تدهورت من ناحية الجودة، بمعنى انه معظم العيال يلي صارت تاكل وجبة او وجبتين بالنهار بطل فيها تشتري لحوم او حتى خضرة وفواكه. يعني إذا بدنا نحط هيدا الشيء أكتر إن برسبكتيف، هيدا عدد علب الكورن فليكس اللي كان فينا نجيبه ب100,000 ليرة قبل الأزمة، وهيدا عدد الكورن فليكس يلي صار فينا نجيبهم ب100,000 ليرة بعد الأزمة. مع نهاية الحرب الأهلية ما انحلت ولا تحسنت مشكلة الكهرباء بأغلبية المناطق اللبنانية، وهيدا الشيء لأنه كل وزراء الطاقة اللي قطعوا فضلوا الأجواء بالبيوت ضلها هيك كوزي مع مينيمال لايت.
بحس كانوا هيبسترز بوزارة الطاقة بس نحن ما فهمنا عليهم. ممكن. المهم اضطرت الناس تشترك بخدمات المولدات الخاصة لتأمن كهرباء ببيوتها، مما مهد لولادة كارتيل المولدات يلي هن ناس مرتبطين بالطبقة السياسية وعندهم مناطق نفوذ بالبلد كله، وهن يعني أكبر المستفيدين من مشكلة الكهرباء بلبنان. أكبر المستفيدين يعني هن والأحزاب اللي وراهم، صح. الأحزاب يلي هن كمان بالحكم. صح. يعني المستفيد الأكبر من عجز الدولة اللبنانية عن تأمين الكهرباء هن ناس مرتبطين بناس مدعومين من ناس تشتغل بالدولة اللبنانية. فيك تقول فينا نتعمق بالموضوع بعدين. بالمقابل كانت مؤسسة كهرباء لبنان تابعة للدولة مفولة بالموظفين يلي توظيفهم صار على أساس المحسوبية السياسية ودفعت معاشاتهم من أموال دافعي الضرائب بظل ضعف الرقابة والرؤية التنموية. يعني ما توظفوا على أساس المهارة. إنه حسب أي مهارات كانوا عم بيربوا دجاج بمؤسسة الكهرباء برنار. وين بتشوف حالك بعد 5 سنين؟ بديبو الشركة عم بربي دجاج. لا عن جد. عن جد. وبدل ما يعيدوا هيكلة مؤسسة كهرباء لبنان الغرقانة بالجون، تبنى المسؤولين حلول مؤقتة مثل التعاقد مع بواخر كهرباء تركية عالية الكلفة. اشتغلوا بواخر شي نص ساعة قبل ما يتعطلوا، بعدين صار لبنان عم بيعطيهم كهرباء من أصحاب المولدات. قطاع الطاقة بيسجل خسائر بنحو 1.6 مليار دولار من الأموال العامة كل سنة، ما يعادل تقريباً 3% من اقتصاد لبنان. ومن غير المستغرب إنه هيدا القطاع المعفن هو المسؤول عن نص الدين العام اللبناني. بطبيعة الحال وضع قطاع الطاقة ما تحسن مع الأزمة وارتفاع أسعار الوقود، وبصيف 2021 بس مصرف لبنان قلص الدعم على واردات الوقود بحجة تراجع احتياطي الدولار، صار المصدر الوحيد للكهرباء بالبلد كارتيل المولدات يلي كانوا مخزنين ملايين اللترات من المازوت والبنزين ونايمين عليهم تبيعون بعدين بأسعار أغلى، شيء يلي كان له آثار كارثية على البلد. بالفعل بلا كهرباء مصالح المياه ما قدرت تضخ مي للبيوت، وعينوا المستشفيات ليأمنوا كهرباء ويشغلوا معداتهم، واضطروا يعتمدوا على تبرعات فيول من وكالات الأمم المتحدة والجيش اللبناني يلي هو أصلاً حالته عادته. بظل غياب كهرباء الدولة حلقت فواتير الموتورات وصارت عم تنقبض بالدولار. رغم هالشي تأخرت الحكومة اللبنانية باتخاذ الإجراءات اللازمة، فحاولت الناس تتأقلم مع هالواقع بصرف شو بعد معهم مصاري على بطاريات الطاقة أو الألواح الشمسية. بطبيعة الحال بظل غياب قوانين منظمة لقطاع الألواح الشمسية، صار قطاع مثله مثل سوق المولدات الخاصة وصار عنده كارتيل خاص فيه. أوكي بس فينا نقول أنه طلعوا ريزيلينت الشباب بالآخر، شو خص ريزيلينت؟ أنه قاموا وقفوا على إجريهم، طلعوا من العتمة، صار في كهرباء. شو بكي؟ نحن شعب ما بيركع ندين. من قبل كان لبنان يتمتع بأقوى نظام رعاية صحية بالشرق الأوسط بفضل بنيته التحتية الطبية العظيمة والعدد الكبير من الأطباء والأخصائيين الطبيين الموهوبين. إلا أن الحرب الأهلية دمرت مرافق الرعاية الصحية العامة اللي كانت من الدرجة الأولى، مما خلى الحكومة تخصص ميزانيتها لدعم المرافق الصحية الخاصة كإجراء مؤقت. أنت ملاحظ كم إجراء مؤقت صار مارق لهلا؟ كإجراء مؤقت. هذا الإجراء المؤقت حلول مؤقتة كإجراء مؤقت. كم إجراء مؤقت. أنا ملاحظ دي. تجدر الإشارة أنه قبل الحرب الأهلية كانت وزارة الصحة تخصص 10% من ميزانيتها للرعاية الصحية الخاصة، بس هالنسبة ارتفعت ل 80% بأواخر التسعينات. ومن تاني مال إعادة تأهيل مؤسسات الرعاية الصحية العامة كانت فاشلة، فصارت المؤسسات الخاصة تزدهر وقدمت خدمات ذات جودة عالية يلي كانوا تعودوا عليها اللبنانية بس بأسعار باهظة. خلال الأزمة واجهت مؤسسات الرعاية الصحية صعوبات بسبب فواتير الكهرباء العالية والحاجة لزيادة معاشات الموظفين والحاجة لاستيراد معدات طبية بالدولار الأمريكي، وبنفس الوقت صعوبة بزيادة الرسوم على الناس. فبظل هالوضع خففوا المستشفيات قدرتهم الاستيعابية وصاروا ياخدوا بس الحالات الطارئة، وقد ما فيهم يوفروا كانوا عم بيوفروا، بمعنى أنه كانوا عم يطفوا الإضاءة والأي سي والمراوح والمصاعد، وفي كم مستشفى سكروا بالكامل. بونجور، شو كيف حاسين حالنا اليوم؟ أحسن يوم ميرسي. نيرس صار لك شيء؟ إذا بدك مثل أنا بعد عندي شوي.
وما في لزوم نذكر انه جائحة كورونا وانفجار 4 آب زيتوا الطين بلة وكانوا ضربة قاضية لقطاع الصحة. فمع استمرار تدهور الوضع المعيشي برزت ظاهرة هجرة الأخصائيين الطبيين يلي راحوا ينبشوا على فرص عمل أفضل بالخارج، خصيصا بالولايات المتحدة وفرنسا ودول الخليج. بالمقابل كان دعم الأدوية عم بحافظ على استقرار الأسعار بالسوق، بس مع الوقت بطل هالشي يوفي مع مصرف لبنان، فتخلت السلطات تدريجياً عن سياسة دعم أدوية أساسية، وبطل فيهم الصيادلة يبيعوا أدوية بالأسعار اللي بتحددها وزارة الصحة لأنه كانوا عم يدفعوا فواتير مرتفعة بالدولار. ومثل حكاية كارتيل المولدات صاروا مستوردي الأدوية يخزنوا بضاعتهم ليزيدوا أرباحهم بعدين مما حرم الناس من أدوية ضرورية. طبعا الدولة ما قامت بأي خطوة بتحمي فيها المستهلك والعيال الفقيرة. كان صار لهم سنين أصلا بيوعدوا أنه بدهم يزيدوا إنتاج الدواء المحلي، بس نسيوا أنه كل المواد اللي ممكن تستعمل لتصنيع الأدوية هي مستوردة. وأكيد مع الأزمة المالية انضب الوعد بالجرور مع باقي الوعود. دخلك الكبتاغون يعد دواء؟ مش عالمة لا. طيب شو رأيك ناخد بريك صغير؟ ايه؟ نادين بس خلينا نكفي هذا المقطع. اختمها للحلقة. نادين بعد في شوي لأن بدي اخذ نفس. الكرو. طيب فإذا بنختم هون الجزء الأول من حلقة الانهيار ومنباشر موضوعنا بالجزء الثاني لكانت نادين خلصت انهيارها النفسي والمعنوي. ليش بعد عم يحكي برنارد؟ ترقبونا. Yeah.